في اللون. بونجور تو الموند. الو جوردي غنحاولو نديرو دونك لا سيري غنكملوها ليكزارسيس 5 في السيري 1. دونك ايوا اي دان سويت ريكارون واحد لا فونكسيون لا سويت كتكتب سو لا فورم ديال او لي ان بلس 1 يقرا اف دو او دو ان. فوالا لينونسي ديال ليكزارسيس سوا if la fonction définie par f de x égale à racine de 1 plus x sur 2 sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Voilà. Donc, concernant la première question, étudier la monotonie de f. Étudier la monotonie de f. C'est-à-dire f واش كرواسونت بيان دي كرواسونت، يعني خصنا نعرفو دا السين ديال اف بريم، خصنا نحسبو لا ديريفي ونشوفو دا السين ديالها. باش نحسبو لا ديريفي برومييرمون خص il faut que la fonction f soit dérivable. Donc pour déterminer ou calculer la dérivée, il faut que f soit dérivable. On a f est dérivable sur le domaine de définition de moins 1 plus infini. Sur moins 1 plus infini. Au vert. Moins 1 يعني ما دخلش. Et puisque dérivable يعني f prime existe et f prime de x égale à la dérivée ديال racine de 1 plus x sur 2 كل بريم. شنو هو لا ديريفي ديال الراسين؟ هو توجور اون جينيرال الراسين ديال او دو اكس اي فونكسيون كيف ما بغات تكون بوزيتيف، حيت الراسين خص يكون بوزيتيف. الراسين ديال او بريم كتساوي او بريم دو اكس سور جوج الراسين ديال او دو اكس. صايي دونك اف بريم دو اكس هي كتساوي شنو هو اللي كتلعب الدور ديال او هي 1 بلس اكس سور 2 كتساوي 1 بلس اكس سور 2 بريم على جوج راسين دو 1 بلس اكس سور 2. هادي هي لا فونكسيون ديالنا اللي هي كتساوي شنو هو لا ديريفي ديال 1 بلس اكس سور 2 هي واحد على جوج على جوج راسين دو 1 بلس اكس سور 2. دونك ا على بي الكل على سي هي هذا في المقلوب ديال يعني هاد التحتاني هي كتساوي واحد على جوج فوا واحد على جوج فوا واحد على جوج الراسين ديال 1 بلس اكس سور 2 اللي هو يساوي واحد على 4 الراسين ديال 1 بلس اكس سور 2. دونك هذه هي اف بريم دو اكس. دونك اف بريم دو اكس راه كتساوي هي هذه. الور باش ندرسو لا مونوتوني خصنا نشوفو اف بريم دو اكس واش بوزيتيف و بيان نيجاتيف. قلنا هادي قلنا اف بريم دو اكس هي هادي كيرا واحد على 4 راسين دو 1 بلس اكس سور 2 كيلكو سوا اكس
appartient à l'intervalle moins 1 plus infini. هادي توجور بوزيتيف، حيت إلا عوضنا بموان 1 إكس بموان 1 غتعطينا واحد على جوج، غتعطينا أصلا موان 1 مداخلاش، يعني موان 1 للفوق. مثلا عوضنا بزيرو غتعطينا واحد على جوج، راسين ديال هادشي كامل بوزيتيف، واحد كذلك. دونك هادي كاملة، دونك اف بريم دو اكس est supérieur strictement à 0 quel que soit x appartient à moins n ouvert plus infini. دونك لقينا بلي اف بريم دو اكس راها بوزيتيف، strictement positif. Donc if est strictement croissante. Donc if est strictement croissante. لو كان لقيناها نيجاتيف راه décroissante. strictement croissante حيت strictement positif. لو كانت او إيكال كنقولو غير croissant. فوالا. دونك راه if strictement croissante. هذا بالنسبة لا بروميير كيستيون. لا دوزيام كيستيون هو donc on définit واحد la suite. La deuxième question. La deuxième question. Donc, juge soit une la suite n appartient à n, la suite définie par اللي هي او لزيرو تساوي واحد على جوج او لي ان بلس ان تساوي اف دو او دو ان. يعني ديك لا فونكسيون ديالنا غنخدمو فيها اف دو او دو ان، يعني اللي هي كتساوي، انا غنعوضو او لي ان في بلاصة اكس هي راسين دو ان بلس او دو ان سور دو. هذه هي لا فونكسيون ديالنا، هذه هي لا سويت ديالنا. فوالا. دونك لا بروميير كيستيون في هاد لابارتي هادي اللي هي ا démontre que pour toute n appartient à n. On a démontré que quel que soit n appartient à n عندنا ou les n supérieur à 0 ou les n plus 1 inférieur à 1. يعني غنحاولو نبينو هادي بار ريكيرونس. إلا خدمنا الريكيرونس، دونك إلا خدمنا الريكيرونس في الانترفال 0 1، قلنا بعدا خصنا نشوفو هاد لا فونكسيون هادي كيفاش دايرة في الانترفال 0 1. قلنا كيلكو سوا اكس ابارتينا 0 1، دونك 0 مداخلش اوفير. كيفاش دايرة اف دو اكس؟ واش اف دو اكس واش هي كاينة حتى هي في 0 1؟ عندنا خصنا نمونطريو لي ان واش محصورة ما بين 0 1. اف دو اكس يعني عندنا اكس محصورة ما بين 0 و 1. اي كيفاش دايرة اف؟ ستريكتومون كرواسونت. دونك الا دخلنا اف هنا، اف في هاد الجهة ما كيتقربوش حيت كرواسونت. دونك اف لي 0 يعني اف دي اكس راه محصورة ما بين اف لي 0 و اف لي 1. وغنرجعو لا فونكسيون ديالنا نحسبو اف لي 0. شنو هو اف لي 0؟ دابري لا فونكسيون اللي هي راسين دو ان بلس اكس غتعطينا هي ان سور راسين دو دو. دونك اف دو اكس راها محصورة ما بين ان سور راسين دو دو و اف لي 1 اللي هي
واحد. دونك واحد زائد واحد على جوج، دونك راسين دو ان دونك يقال ان. دونك راه اف دو اكس محصورة ما بين راسين دو ان سور راسين دو واحد، اللي هي هادا راه سوبيريور ا زيرو. دونك راه كو سوا اكس ابارتيان ا زيرو واحد، عندنا اف دو اكس ابارتيان زيرو واحد. صايي اش كيعني هادشي؟ دونك الا خدينا او زيرو، شناهي او زيرو؟ كتساوي واحد على جوج. واحد على جوج راه كاين في لانتيرفال زيرو واحد. صايي دونك الا دخلنا اف لي اولي زيرو دابري هنا راه غيبقى في زيرو واحد. اف لي اولي زيرو اللي هو شحال؟ شنو هو اف لي اولي زيرو؟ حيت الا رجعنا لهنا باش نلقاو، الا عوضنا ان بزيرو غتعطينا اف لي اولي زيرو، عوضنا ان بزيرو هنا غتعطينا اولي واحد. دونك هي اولي واحد راها بارتينا زيرو واحد. دونك هنا فهاد هنا بينا ان اولي واحد، دونك اولي واحد راه كاين في زيرو واحد. صايي لا ميم شوز، لا ميم شوز غندخلو عاوتاني اف هنا. دونك اف اولي واحد اللي هو اش؟ الا رجعنا لا ميم شوز غنلقاو اف لي اولي واحد هي اولي جوج، حتى هو راه كاين في زيرو واحد. دونك بار ريكيرونس غنلقاو الا خدمنا الريكيرونس غنمشيو حتى اف لي اولي ان موان زان. ملي غنوصلو اف لي اولي ان موان زان اللي هي اولي ان، حتى هي راه غتكون في زيرو واحد. دونك بينا ان اولي ان راه ابارتينا لانترفال زيرو واحد. دونك اشنو بقالنا؟ بقالنا نبينو غير ان اولي ان انفيريور اولي ان بلس ان، سيتادير اولي ان واش كرواسونت. صايي montrant que اولي ان انفيريور اولي ان بلس ان. هادشي اللي خاصنا غير نبينوه دابا، اولي ان باش نكملو يعني لا ديمونستراسيون ديالنا اللي بغينا. قلنا باش نمونطريو دابا ان اولي ان انفيريور اولي ان بلس ان. كيفاش غنديرو؟ قلنا اولي واحد اللي هي اش تساوي، قلنا اللي هي اف لي اولي زيرو. اف لي او زيرو، اف لي او زيرو دونك الا عوضنا ان بواحد غيعطينا، يعني هنا اف لي اولي واحد اف لي اولي زيرو اللي هي اولي واحد ياك، اف لي اولي زيرو اللي هي اف لي واحد على جوج. شنو هي حيت او زيرو واحد على جوج، اف لي واحد على جوج الا عوضنا ان بواحد على جوج دونك كتعطينا هو راسين تروا سور دو. دونك هادي راه غير كالكول راسين تروا سور دو. كيفاش دايرة هادي بارابور او زيرو؟ الا قارنا اولي واحد مع اولي زيرو، حيت او زيرو راه واحد على جوج، دونك هادي راه سوبيريور اولي زيرو اللي هي واحد على جوج، حيت راسين دو تروا سوبيريور ا واحد. فوالا دونك هادي بالنسبة لأولي واحد. لا ميم شوز بالنسبة لأولي جوج. أولي جوج حتى هي راه كتساوي هي اف لي أولي واحد، دونك اللي هي كتساوي اف دو راسين تروا سور دو. الا قارنتيها مع يعني هاد راسين تروا سور دو غتلقى بلي سوبيريور راسين تروا سور دو. غير الحساب غير تحسب هادي غتلقاها سوبيريور راسين تروا سور دو. صايي دونك اصلا بغينا نخدمو واحد الطريقة اخرى. قلنا دابري هنا ولي واحد راه سوبيريور اولي زيرو. صافي اي اف كيفاش دايرة كرواسونت. صايي بينا وبينا ان اولي ان محصورة ما بين زيرو واحد. صايي دونك اي اف كيف ما قلنا كرواسونت. دونك الا دخلنا اف دي اولي ان غتكون محصورة ما بين اف لي زيرو و اف لي واحد.
و اف لي زيرو اللي هي اش هي واحد على الراسين دو دو كي اي سوبيريور ا زيرو. صايي اف لي واحد راها تساوي واحد، يعني حتى اشنا هي اف دو او دو ان هي او لي ان بلس ان. دونك او لي ان بلس ان راه محصورة ما بين زيرو و واحد، وبينا او لي ان بلس ان سوبيريور او دو ان. دونك باش يكون هادشي ديالنا العكس، او لي ان بلس او لي ان بلس ان محصور ما بين زيرو و واحد. دونك هادشي اللي بغينا نبينو، يعني بينا في الاول ان او لي ان محصورة ما بين زيرو و واحد، وعاد بينا ان او لي ان بلس ان سوبيريور او لي ان سيتادير او لي ان كرواسونت، وعاد يعني باش نمونطريو داكشي اللي مطلوب منا. دونك هذا بالنسبة لا دوزيام لا تروازيام كيستيون جو بونس. لا تروازيام يعني لا بروميير كيستيون في جوج. دونك دابا غندوزو لا كيستيون بي اللي هو اون ديدوير كو لا سويت او لي ان est convergente. اون ديدوير كو او دو ان ان appartient à n est convergente. شنو هي convergente؟ c'est-à-dire admet un limite L réel appartient à R. c'est-à-dire ماشي بلوس انفيني و بيان نادمين با د ليميت، يعني عندها لا ليميت. باش تكون كونفيرجونت كيف ما قلنا يولي ان كونفيرج خص تكون كرواسونت ماجوري ou bien décroissante minorée. Donc il faut que ELN soit croissante et majorée ou bien décroissante et minorée. Majorée, c'est-à-dire ELN inférieur à un certain M. Ça y est, et minorée, c'est-à-dire ELN supérieur à واحد النومبر ريال. فوالا. دونك خص هنا نشوفو باش تكون كونفيرج خصنا نشوفو واش كرواسونت ماجوري او بيان ديكرواسونت مينوري. اشنو لقينا او دي ان؟ لقيناها اون هادشي اللي بينا دابا. هادشي اللي بينا دابا بينا ان او دي ان انفيريور او لي ان بلس ان اللي محصورة ما بين زيرو و واحد. اش كيعني هادشي؟ هادي كتعني بلي او لي ان راها كرواسونت. فوالا قلنا تكون كرواسونت ماجوري او بيان ديكرواسونت مينوري. اون فوا بينتها كرواسونت خصني نحاول نبينها ماجوري. اي اون و لي ان انفيريور واحد كيلكو سوا ان ابارتينا ان. دابري هنا و لي ان راه انفيريور واحد، دونك و لي ان اي ماجوري بار واحد. ماجوري بار واحد. دونك كرواسونت ماجوري الور كو دو ان appartient à n est convergente. Ça y est. Donc E de n est convergent. يعني هذا بالنسبة لا كيسيون بي. دونك إلا دخلت اف هنا غيبقى لا ميم شوز. دونك اف او لي واحد غتكون سوبيريور اف دو او زيرو. اشنا هي او لي واحد؟ اف لي او لي واحد هي او لي جوج. دونك او لي دو غتكون سوبيريور اف لي او لي واحد اللي اف لي او لي زيرو هي او لي واحد. انسي دو سويت. غندخل عاوتاني اف هنا اف دي او جوج اللي هي او تروا اللي هي غتكون سوبيريور اف دي او لي واحد اللي هي او لي جوج. يعني بار ريكورونس غنمشي حتى نوصل كو اف دو او دي ان سوبيريور اف دو او دي ان موان ان. شنو هي اف دو او دي ان؟ الا رجعنا لسويت لي ديفينا اللي هي او لي ان بلس ان. دونك او دو ان بلس ان سوبيريور او دو ان. داكشي اللي بغينا نمونطريو. دونك لا سويت ديالنا راها كرواسونت. بينا وبينا ان او لي ان محصورة ما بين زيرو و واحد. صايي. دونك اي اف كيف ما قلنا كرواسونت. دونك الا دخلنا اف دو او لي ان
غتكون محصورة ما بين اف لي زيرو و اف لي واحد، و اف لي زيرو اللي هي اش، هي واحد على الراسين دو دو كي اي سوبيريور ا زيرو. صايي اف لي واحد راها تساوي واحد، يعني حتى شنا هي اف دو او دو ان، هي او لي ان بلس ان. دونك او لي ان بلس ان راه محصورة ما بين زيرو و واحد، وبينا او لي ان بلس ان سوبيريور او دو ان. دونك باش يكون هادشي ديالنا العكس، او لي ان بلس او لي ان بلس ان محصور ما بين زيرو و واحد. دونك هادشي اللي بغينا نبينو، يعني بينا في الاول ان او لي ان محصورة ما بين زيرو و واحد، وعاد بينا ان او لي ان بلس ان سوبيريور او لي ان سيتادير او لي ان كرواسونت، وعاد يعني باش نمونطريو داكشي اللي مطلوب منا. دونك هذا بالنسبة لا دوزيام لا تروازيام كيستيون جو بونس. لا تروازيام يعني لا بروميير كيستيون في جوج. دونك دابا غندوزو لا كيستيون بي اللي هو اون ديدوير كو لا سويت او لي ان كونفيرجونت. اون ديدوير كو او دو ان ان appartient à n est convergente. شنو هي convergente؟ c'est-à-dire admet un limite L réel appartient à R، c'est-à-dire ماشي plus infini ou bien n'admet pas de limite، يعني عندها لا ليميت. باش تكون convergente كيف ما قلنا يولي ان converge خص تكون croissante majorée ou bien décroissante minorée. Donc il faut que L soit croissante et majorée ou bien décroissante et minorée. Majorée c'est-à-dire L inférieur à un certain m. Ça y est. Et minorée c'est-à-dire L supérieur à واحد النومبر ريال. فوالا. دونك خص هنا نشوفو باش تكون كونفيرج خصنا نشوفو واش كرواسونت ماجوري او بيان ديكرواسونت مينوري. اشنو لقينا او دي ان؟ لقيناها اون هادشي اللي بينا دابا، هادشي اللي بينا دابا بينا ان او دي ان انفيريور او لي ان بلس ان اللي محصورة ما بين زيرو و واحد. اش كيعني هادشي؟ هادي كتعني بلي او لي ان راها كرواسونت. فوالا قلنا تكون كرواسونت ماجوري او بيان دي كرواسونت مينوري. اون فوا بينتها كرواسونت خصني نحاول نبينها ماجوري. اي اون ولي ان انفيريور واحد كلكو سوا ان ابارتينا ان دابري هنا ولي ان راه انفيريور واحد. دونك ولي ان اي ماجوري بار واحد. ماجوري بار واحد. دونك كرواسونت ماجوري الور كو دي ان ابارتينا ان اي كونفيرجونت. صايي. دونك او دي ان اي كونفيرجونت. يعني هذا بالنسبة لا كيسيون بي. نوطون il y a la limite de E de n. هذا بالنسبة لا كيسيون بي، يعني لقينا بلي لا ليميت لوسكون طون فيغ بلوس انفيني ديال او دي ان ديال واحد ال لابارتينا ار، حيت بيناها كرواسونت اي ماجوري دونك كونفيرجونت ادميت واحد لا ليميت تغيل ال لابارتينا ار. يعني خصنا نبينو نحسبو هاد ال شحال كيساوي، ولكن ماشي في هاد لا كيسيون، يعني غيجيو لي كيسيون اخرين اللي هما يعني سي و دي غنستنتجو في التالي يعني لا ليميت ديال او دي ان شحال كتساوي. دونك يعني هذا جو بونس هذا لافان ديال الفيديو، يعني باقي لنا في يعني لا كيسيون سي لا كيسيون دي نخليهم يعني لا بروشين فيديو لا دوزيام بارتي. دونك غنكونو وصلنا لافان ديال هذا الفيديو هذا. فوق اننا نديرو يعني دي زوتر كيستيون في لا دوزيام بارتي. دونك
باش يوصلكم الجديد يعني في ديالنا ديال لي فيديو الاخرين في هاد السؤال في لي زيكزامان لي سيري. نحاولكم انكم ديروا ابوني وديروا تفعلوا زر الجرس باش ان يوصلكم الجديد ديالنا. تنمرت نخفض فرنا وياني فيديو. ميرسي بور فوتر اتونسيون.